طب ثلج هيدا قلب. اليوم في ضباب وشتي، راحت بس ما اجت العاصفة، اجا ثلج رايق، ها؟ اجا ثلج هيك هادي على الهدا، يعني ما اجت عاصفة ثلجية ورياح وهيك. هيدا مار شربل الغالي بسلم عليكم، هيدا صليب الرب، وهيدي مريم ومسبحة الصلاة، هول بيرافقونا وين ما بنكون بهالدنيا. ان شاء الله كل واحد رايح برا بحرا او جوا مرافق بقديسيه. شو هالمنظر الحلو. هلا بالروحة ما في حدا غيرنا رايح، بالمجي كلهم جايين. check.